أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سبحان الله. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. سبحان الله. سبحان الله बोला करें ना बच्चे. وكفى بالله حسيبا. سبحان الله. ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. سبحان الله. وكفى بالله حسيبا. سبحان الله. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم. سبحان الله. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم سبحان الله.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا سبحان الله. وسبحوا بكرة وأصيلا وسبحوا